من هنا بيبدأ الأهل يعرفوا إن الشخير هو أكبر عرض من أعراض اللحمية عند الأطفال، واللي برضو من أعراضها إن الطفل بينام وبقه مفتوح، بيتقلب كتير وقت النوم، بيصحى مفزوع من النوم أو يصحى يعيط، أو التبول أثناء النوم. وبنقدر إننا نشخص الحالة إما بالمنظار أو بالأشعة اللحمية، فلو لقينا إن حجمها صغير بنقدر نعالجها بالأدوية، أما لو كبيرة بنقرر استئصالها بالكوبيليشن، فهو أأمن جهاز لاستئصال اللحمية بأقل نزيف أو مضاعفات بعد العملية وبأقل نسبة ألم. في عيادة دكتور أحمد ياسين بهجت، استشاري جراحات الشخير وانسداد التنفس أثناء النوم، مدرس الأنف والأذن والحنجرة بكلية طب اسكندرية.